بصراحه وانا كنمونطي دابا الفيديو ما باش لي فيه زعما شي حاجه اللي ممكن انني نقدمها. دونك هذه المقدمه اللي بغيت نقول لك دابا هي راه مهمه بزاف وزوين. اول حاجه في هذا الاس 2 خصك تثق في راسك، طور راسك، استغلها بزاف. اس 2 والله حتى سهله، واخا غتسمع بزاف ديال الهضره انها صعيبه قاصحه ما عرفتش كيفاش. انت ثق في راسك، ما تسمعش لهاد الهضره الخاويه. هذه هضره كنسميها هضره خاويه اللي ما عندها باش تفيدك. اسمع الهضره ديما اللي غادي تخليك موتيفي، ديما اللي غتخليك انك تزيد لقدام، ما تخليكش ترجع اللور. وكون على يقين انك الا امنتي براسك فراه غتوصل اي حاجه بغيتيها. وما تنساش انني ديما غنكون معكم ان شاء الله. اي تساؤل اي حاجه كنتم محتاجينها فراه غنكون موجود باش انني نجاوب عليها. اعتبروني فحال خوكم كبير. كيف ما قلت، حتى اي حاجه اي تساؤل فسوا كونتاكتوني في النمره ديالي، سواء خليوها في لي كومونتير، جيو عندي الانستغرام، فيسبوك، اي بلاتفورم ممكن انها تكون مناسبه لكم فسولوني فيها وغادي نجاوبكم على اي حاجه كنتم محتاجينها. بطبيعه الحال اللي كنت عارفها راه غادي نفيدكم بها، الا ما كنتش عارفه غنسول لكم. المهم غنتقاتل حتى انكم تمشيو واخدين الجواب ديالكم. صافي هادشي اللي كاين. واحد الحاجه كيفاش ممكن انك تفاليدي الاس 2 بطريقه سهله، هي انك تبدا لها الخدمه ديالها من الاول. الخدمه ديالها تبداها من الاول في الاس 2. ما معاش الضحك باش نكون معكم صريح، والله ما مع الضحك. تقاتلوا بداو من الاول. كاينين بزاف ديال الناس منكم اللي يلاه سالاو راتراباج وغيدوزوا دابا تبان من الاس 2 باقي ما ارتاحوش من الحفاظه ديال الاس 1 والروينه. ما كاينش وقت الراحه دابا، الراحه حتى للصيف. كمل فاليدي لي موديل ديالك، تقاتل عاوتاني على الاس 2 فاليديها حتى هي. وديك الساعه ملي تفاليدي الاس 2 ديك ارتاح لي يا سيدي مع راسك. الصيف يسالي الصيف، تبدا القرايه انا فا عاوتاني الخدمه، انا فا نتقاتلوا ناتاكيو لي موديل ديالنا، نخدموا مزيان، نفاليديو الاس 3 والاس 4، نرتاحوا عاوتاني في الصيف، نفاليديو الاس 5 اس 6، ناخذوا ليسونس ديالنا، وكل واحد يمشي يقلب على راسو. فاهمين؟ الله يرضي عليكم الدراري. الوقت ماشي ديال الراحه دابا، دراري وبنات كنهضر معكم. الوقت ماشي ديال الراحه، الوقت ديال الخدمه، الوقت ديال التقاتل. دونك تقاتلوا، الله يرحم لكم الوالدين الا ما تقاتلوا. هادشي كامل غادي يفوت، وهادشي كامل غيبقى غير تعاود كيف ما كنقولوا. تقاتلوا تقاتلوا تقاتلوا، وان شاء الله يكون خير. يا ربي يسر لكم، كنتمنى لكم الخير والله ييسر لكم مره اخرى. دونك السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد. ان شاء الله اليوم غادي نهضروا على ودي الاس 2. الاس 2 بالنسبه للطلبه سواء لي جيولوجيست سواء لي بيولوجيست. يعني ملي كنقول لي جيولوجيست ولي بيولوجيست كنقصد بها اون جينيرال اس في تي يو. اول حاجه خصك تعرف على اس 2 انها هي احسن وقيته الا بغيتي تتعلم فرونسي. علاش؟ حيت هي واحد الفقره ولا واحد الاسدس اللي عامر حفاظه. ملي كنقول عامر حفاظه ما تخلعوش، حفاظه اللي زوينه بزاف، اللي انا متاكد انها ان شاء الله غادي تعجبكم. بما ان الحاجه غادي تعجبكم فراه غتجيكم سهله. هي طويله وكتبغي شي شويه ديال الخدمه، ولكن هادشي كامل نعتبروه عوامل باش انهم يحفزونا باش نعطيو اكثر اللي في جهدنا، باش هكا نقدروا نفاليديو لي موديول ديالنا في الاس 2. في الاس 2 7 ديال لي موديول اللي هما الفيزيك، شيمي اورغانيك، الكماله ديال لا لونغ، لا بيولوجي فيجيتال، لا بيولوجي انيمال، الجيوديناميك انترن والجيوديناميك اكسترن. دونك نبداو باول موديول. بالنسبه لاول موديل غنشوفوه هو لا جيوديناميك انترن و جيوديناميك اكسترن. هما جوج موديلات ولكن غنعتبروهم موديل واحد. في هاد جوج ديال لي موديل شنو غتقراو العوامل الخارجيه والعوامل الداخليه اللي كتخلي الكره الارضيه سواء تدور على نفسها، سواء يوقعوا لنا زلازل، سواء نحصلوا على براكين وجبال وتوسع في المحيطات. دونك هاد جوج ديال لي موديل انتريسي باي حاجه عندها علاقه بالكره الارضيه. ما كتقراوش على الفضاء، كتقراو سولمون على البلانيت تاعنا، غتقراو على لو جلوب تيرستر اون جينيرال. فاهمين؟ دونك هادشي اللي غادي نشوفو بالنسبه لهاد الموديل ديال لا جيوديناميك انترن و جيوديناميك اكسترن. بالنسبه للموديل الثاني هو الشيمي اورغانيك. هذا الموديل مهم بزاف. علاش؟ حيت هو لا باز ديال البيوشيمي في اس 3 ولا باز ديال البيوشيمي ميتابوليك في الاس 4. دونك الا ما ضبطتيش هذا الموديل كون على يقين انك تعاني في هاد جوج ديال لي موديلات اللي قلت لك. في هاد لا شيمي اورغانيك فيه دو بارتي. البارتي الاولى ديال النومينكلاتور كتقراو فيها على التسميات ديال لي كربون، على مثلا عندك واحد العدد معين ديال لي كربون شنو نسميوه. غتقراو فيه ايضا على لي فونكسيون. هذه بالنسبه للبارتي الاولى. بالنسبه للبارتي الثانيه غتقراو فيه على لي زيفي الكترونيك. هاد لي زيفي الكترونيك غتقراو فيها مثلا لي نونسيومير، ستيريو ايزومير، لي فونكسيون اون جينيرال. هادشي كامل غادي تقراوه بالنسبه لهذا الموديل. بالنسبه للموديل الثاني اللي هو لا بيولوجي فيجيتال. هاد لا بيولوجي فيجيتال غتقراو فيه على جوج انواع من النباتات اللي هما لي طالوفيت ولي كورموفيت. هاد لي طالوفيت ولي كورموفيت ماشي بحد ذاتهم نباتات، بينما انهم اصناف من النباتات. بحال مثلا كنقولوا الانسان والحيوان، دونك هادو اصناف من كائنات حيه تماما. دونك لي طالوفيت ولي كورموفيت اصناف من النباتات.
باش نعطيكم واحد التعريف ولا واحد اللمحه على هاد جوج ديال لي موديل. فالبيولوجي عفوا البيولوجي فيجيتال البارتي ديال لي طالوفيت فهما النباتات السفليه. كيفاش كنقصد النباتات السفليه؟ يعني دوك النباتات اللي ما فيهاش الاوراق، اللي ما فيهاش الاغصان، اللي عندها واحد الخصائص اللي ماشي فحال النباتات العلويه، بحال مثلا الاشجار، مثلا الزهور اكسيتيرا. دونك كتكون واحد لا ديفيرونس بيناتهم، ما بينهم مثلا لا فوتوسينتيز، ما بينهم بزاف ديال الحوايج، واش التواجد ولا غياب ديال الكلوروبلاست، وشحال فين ديال الانواع ديال الكلوروبلاست. المهم هادشي كامل غادي تشوفوه ان شاء الله موديل ديال لا بيولوجي فيجيتال. بالنسبه للبيولوجي انيمال، هاد لا بيولوجي انيمال كتنقسم لجوج، البارتي ديال لي فيرتيبري والبارتي ديال لي زانفيرتيبري. شنو هما لي فيرتيبري وشنو هما لي زانفيرتيبري؟ دونك لو فيرتيبر اون جينيرال هو العمود الفقري. دونك ملي كنقول لي فيرتيبري كنقول الحيوانات الفقاريه، ملي كنقول لي زانفيرتيبري فكنقول الحيوانات اللا فقاريه. كتقراو لا ديفيرونس بيناتهم. بالنسبه في لي زانفيرتيبري كاينين 7 ديال الانواع. المهم ما نحكيش عليكم مراحل، كاينين 7 ديال الانواع كتقراو فيهم على الخصائص تاعهم، لي كاركتير جينيرال، لي فونكسيون ديالهم، لي سيستيم اللي عندهم وصافي. هذا بالنسبه لي زانفيرتيبري. بالنسبه لي فيرتيبري غتقراو فيهم على لي زوازو، غتقراو على الانسان، غتقراو جو بونس على البواسون. دونك هاد ثلاثه ديال لي موديل اللي هما لا بيولوجي انيمال، لا بيولوجي فيجيتال والجيو ديناميك انترن، هاد ثلاثه ديال لي موديل كنديرو فيهم لي كور دو سوتيان. فاللي كنتو انتريسيو مرحبا بكم معنا، غادي نخلي لكم النيميرو ديال التليفون باش هكا تقدروا تواصلوا معنا. وبقى لينا اخر موديل اللي هو الفيزيك. هذا الموديل ديال الفيزيك كيختلف ما بين فاكولتي وفاكولتي. المهم اون جينيرال فيه 3 شابيتر، خديت 3 شابيتر فيهم ميكانيك دو بوان ماتريال، الميكانيك فلويد والالكترو ستاتيك. دونك يقدر يكون عندي فاكولتي اللي نقص لهم شي شابيتر ولا زيد لهم شي شابيتر. اون جينيرال هادشي اللي كتقراو. هاد الفيزيك الموديل شويه كيبغي شويه الخدمه، ولكن راه فريمون سهل ان شاء الله. دونك هادشي اللي كاين في هذا الفيديو. نتمنى انني نكون قربت لكم شي شويه. الا كان عندكم اي تساؤلات او اي شيء فمرحبا غادي نكون موجود. الله ييسر لكم يا ربي، وكنتمنى لكم الخير وبون كوراج.